السلام عليكم متابعينا، نتمنى تكونوا بخير. كما عودناكم دائما نعطيكم معلومات، نعطيكم افكار، نشاركوكم الميدان تاعنا اللي هو ميدان شيق، ونشاركوكم لا باسيون تاعنا اللي هي دونك علم الهرمونات والغدد والسكري. في موضوع اليوم راح نتكلموا على السكر الحمل اللي هو لو ديابيت جيستاسيونيل، وايضا نتكلموا على السكر دونك مرض السكري عند النساء اللواتي من بعد يطيحوا اونسانت، يعني يكون عندهم حمل فيما بعد. لازم تعرفوا بلي كاين متابعه عند المراه الحامل اللي عندها مرض السكري نوع 2. معناتها او ديبي ما قبل تكون بلي كومبريمي اللي هما الاقراص بين قوسين بالدرجه كاينه، ومن بعد تولي تستعمل الانسولين. دي فوا نحبسو نشريو فتره من الحميه الغذائيه تاع اسبوع ولا حتى 3 ايام، ونشوفوا اذا بقات اهداف السكري في المجال المطلوب اللي نهضروا عليه راح ما نمدولهاش الانسولين. اذا لقيناها السكر يطلع بزاف على المراه الحامل، في هذه الحاله راح يشكل خطر على الجنين، تما نروحوا للانسولين. دونك متابعه مرض السكري عند المراه الحامل مثلا على الاقل يقول لك كل شهرين. دونك كل شهرين عند المريضه اللي عندها مرض السكري نديروا لو بيلون سونغان، لازم لها تحاليل طبيه نتاع مضاعفات السكري باش نتفاهموا مليح. فيما يخص مضاعفات السكري في المرحله الاولى تقدر دير ان سي جي، المراه الحامل ولا غير اللي طاحت اونسانت دير ان سي جي بيان سور. قبل هذا الفحص السريري ليكزامان كلينيك، ناخذ لها لا طونسيون ارتيريال، نشوفوا اذا عندها كيما نقولوا حنا لي زودام، الانتفاخ في القدمين اللي يتشكل من الماء اللي يقدر يعطينا اسباب، يخلينا نتوجهوا الاسباب تاع مضاعفات الكلى. ومن بعد نروحوا لتحليل البول، تحليل السكر في البول اللي هو رشيمين ديزولين اللي نديروه كل شهرين وعند كل فحص. ايضا نديروا تحليل لو سي بي يو، تحليل لو سي بي يو هو البحث على الجراثيم في البول الله، نديروه عند كل فحص. ايضا نديروا تحاليل مضاعفات الكلى تاع العروق الصغار، دونك لوري الى كرياتينين، الاوريا والكرياتينين بالعربيه باش تفهموا. نديروه ايضا كل شهرين. ونديروا لا ميكرو البومينوري سور ليجيرين دي 24 اور، البحث على البومين في البول تاع 24 ساعه، نديروه كل شهرين. هذا كل شهرين فيما يخص المضاعفات. الفون دوي اللي هو تحاليل العين، شبكيه العين، نديروه كل شهرين عند المراه الحامل اللي عندها السكري. اذا عندها مضاعفات راح نديرهم كل شهر، هذه التحاليل الطبيه وهذا لي زيكزامان في حالات وين يكونوا عندها مضاعفات. ايضا لازم تعرفوا اهداف السكر عند المراه الحامل اللي عندها سكر الحمل ولا اللي عندها السكري نوع 2 وطاحت بالحمل. السكر، هذا السؤال هذا دائما يتعاود ودائما يطرحوه للمرضى. انا ماذا بينا ننشر الوعي الى يعني اقصى درجه ممكنه باش يعني الخاص والعام يولي يعرف هذا الشيء، وهذا راح يقينا من مضاعفات. السكر سيداتي عندك صايمه لازم يكون تحت 0.95، تحت 0.95 غرام في الليل. ساعتين بعد الاكل لازم يكون تحت غرام 20. وكاين لا غليسيمي بري برانديال اللي هو سكري، المستوى السكري قبل الوجبات. مستوى السكري قبل الوجبات لازم يكون تحت غرام 0.5 بس، داكور. فوالا مع معدل السكري سوزوبلي ان كريتير تري امبورطون تاع مهم جدا اللي هو لاش بي ان سي، اللي يكون لازم يكون تحت 6.5%. هذا الفيديو شوفوه عاودوه فيه معلومات مليحه. مستوى معدل السكر التراكمي عند المراه قبل ما ترفد بالحمل، يعني كومبريباراسيون كاستعداد للحمل، لازم يكون تحت 6%. شفاو عليها مليح، داكور صح. هذا فيما يخص السكر شحال لازم يكون. ايضا كاين نقطه مهمه نهضروا عليها، هي كيفاش نعرفوا بلي اللي درت عليها فيديو وراني نشرتو، مي معليش نزيد نقول لكم كيفاش تعرفي سيداتي بلي عندك سكر الحمل. هضرنا على المريضه اللي كان عندها السكر وطاحت بالحمل، نهضروا على مريضه يعني مرأة عاديه طاحت بالحمل، وقتاش تعرف بلي اسكو راهي معرضه لسكري الحمل او لا. اذا كانوا عندها العوامل التاليه، اولا لا غليكوزيوري، يكون عندها سكر في البول حفظكم الله.
ثانيا يكون عندها سوابق تاع كيما نقولوا حوادث في الحمل. سوابق حوادث الحمل هذه هي وفاة جنين في بطنها، لا مور انوتيرو، او لا ماكروزومي. لا ماكروزومي هي زياده الطفل حديث الولاده اللي يكون الوزن تاعو 4 كيلوغرامات وفوق. عندنا حاجه واحده اخرى، سوابق الام انها سوابق العائليه، سوابق اللي يكون والديها مثلا عندهم السكر النوع الثاني. بالاضافه الى عوامل اخرى ثانيه لازم تعرفوها، هي وجود عوامل تاع متلازمه الايض عند المراه من غير السكر. دونك كمثلا زياده محيط التور دو تاي، محيط الخصر يكون 88 سنتيمتر فما فوق، الضغط الدموي يكون 14/9 فما فوق، او دواء تاع الطونسيون، السكر ما نهضروش عليه. زياده التريغليسيريد اللي هي الدهون الثلاثيه تكون غرام 50 فما فوق، او تاخذ دواء تاع التريغليسيريد. هبوط الاتش دي ال اللي هو السكر الكوليسترول المليح يكون تحت 0.5 عند المرأة. دونك اذا عندك واحد من هذه العوامل راكي معرضه للاصابه بمرض سكري الحمل. وقتاش نديرو التشخيص تاع سكري الحمل؟ نديروه اذا كانوا عندك هاد العوامل من الاول، من الشهر الاول وطلع، يعني دير ديغنوستيك دو غروسيس، ديري غليسيمي اجا، فحص مستوى السكر صائمه. شحال لازم يكون؟ لازم يكون تحت 0.92 غرام في اللتر. اذا كان 0.92 غرام في اللتر وطلع معناتها راه عندك سكري الحمل. نفرضوا انه درتيه في الشهر الاول وخرج نورمال، راح تعاودي، راح يعاود لك الطبيب تاع السكري كي تلحقي سيداتي اونتر 24 اي 28 بين 6 شهور و 7 اشهر تاع الحمل، يعاود لك لي بروف تاع شرب الماء والسكر. شرب الماء والسكر مع اخذ 3 غليسيمي. غليسيمي يعني صائمه، لا غليسيمي ساعه بعد شرب الماء والسكر، ولا غليسيمي ساعتين. صائمه لازم يكون تحت 0.92 غرام في اللتر. بعد ساعه يكون اذا كان فوق غرام 80 فما فوق معناتها راه عندك سكري الحمل. ساعتين بعد لا جي بي يو اللي هي شرب الماء والسكر راح يكون فوق نورمال يكون تحت غرام 53. اذا كان غرام 53 وطلع معناتها عندك سكري الحمل. واش نهضروا ثاني؟ نفرضوا ان فوالا سيداتي درت التشخيص وخرج بوزيتيف، خرج بلي صح عندك سكري الحمل. بيان سور الطبيب ما راحش يعطيك ديريكتومون الانسولين. نعلموا الجمهور بلي الاقراص ممنوعين تاع السكري عند المراه الحامل. دونك لهذا on propose toujours un régime. دونك نقترحوا حميه غذائيه دائما لمده اسبوع تبعيها. الحميه الغذائيه هذه واش فيها؟ يكون هناك خفض في مستوى الحريرات شويه entre 1800 يعني كيلو كالوري حتى 2000 كيلو حريره. واش معناتها 1200 1800 2000؟ معناتها راه ريجيم معتدل، ماشي ريجيم مزيان. هذا ريجيم فيه نشويات، باسكو المراه الحامل ممنوع الحميه تاع الكيتو، ممنوعه عند المراه الحامل وممنوعه عند المراه المرضع. داكور. الحميه تكون غنيه بالالياف الغذائيه منقوصه السكريات قليلا. داكور. مع هذه هي قد ما نقصوا السكريات والنشويات قد ما لو ريكور على الانسولين يكون اقل، قد ما نقصوا السكريات والنشويات قد ما يعني الاحتياج للانسولين يكون اقل. تقدر بالريجيم برك تتفادى الانسولين في معظم الحالات. انا نقول بعد اسبوع اذا كان السكر لقيناه طالع على القيم اللي هضرناهم قبل، راح نقترحوا علاج بالانسولين مع متابعه تاع البروفيل جليسيميك تاع الجدول تاعنا تاع السكر اللي فيه اخذ السكر يعني عده مرات في اليوم. نوريكم. دونك هذا لازم تعرفوه. وين يكون السكر تعبروا المرأة دونك صائمة سابعة، ساعتين بعد الفطور تاع الصباح وساعتين بعد الغداء وساعتين بعد الاكل. درك مع لو كونتكست دو فاريابيليتي غليسيميك، مع هذه لا نوسيون النظريه الحديثه تاع التغير السكري، واللي نقترحوا مع المرضى انهم يعيروا السكر في منتصف الليل وفي منتصف الليل، يعني قبل الفجر. نقولوا احنا 3 تاع الصباح 4 تاع الصباح، عندنا مينوي منتصف الليل ساعه 12 ليلا و3 صباح والصباح. هكذا تكون عندنا اون كورب كونتينيو
ليديال سي دافوار ان فري ستايل ليبر، جهاز قياس السكر المتواصل. المره الجايه نهضروا عليه ان شاء الله. نقول لكم يعطيكم الصحه، وبقاو معنا، بارطاجيو الماكسيموم، دعمونا بلي جيم، باسكو هكذا اللي نزيدو نقدموا اكثر واكثر، ونحسنوا من نوعيه الاداء تاعنا. يعطيكم الصحه.